السلام عليكم. اللي يسألني يا ابو طلال ليش حذفت القصة السابقة؟ طبعا انا ماني قايل لكم عنوان القصة. اللي سمع القصة قبل لا احذفها فاهم كلامي، لان جتني ردود كثيرة على تويتر بالخاص، كذلك التعليقات في اليوتيوب. يا ابو طلال ليش حذفت القصة اللي حصلت في احد الدول الخليجية؟ انا اقول لكم شيء، هالقصة وغيرها في اسباب، لكن اللي احب اقوله لكم اني انا متأكد من المعلومات اللي اقولها في كل قصة 1,000,000%. فالقصة انا حذفتها مو لان فيها خطأ، وعلى فكرة الفيديو الى الان موجود، انا حاطه خاص يعني قفل ما حد يشوفه. ليش؟ بداية القصة لما خذيت بياناتها خذيتها من شخص قريب جدا من الضحية، وكان الهدف اني اذكر هالتفاصيل هذه علشان اوصل صوت اهل الضحية الى المسؤولين. وانا صراحة افتخر، يا رب لك الحمد، ان قدرت اوصل صوتهم خلال ساعتين من نزول الفيديو والقصة الى اعلى المستويات في المسؤولين، وكانت في استجابة طيبة كالعادة، وعطوهم تطمينات ان اصلا ما هم ناسين الموضوع، ولولا ان في كورونا وكذا واغلاق الحدود ولا كان اصلا نستلموا المتهم، لكن منتظرين بس تفتح الحدود ويجيبونه، والوضع اصلا يعني مثل ما كنت انا متوقع ان الاجراءات ماشية. فاتصلوا علي مرة ثانية اهل الضحية، جزاك الله يا ابو طلال الف خير، صوتنا وصل وبيض الله وجهك، ونبي منك خدمة ثانية انك بس توقف الفيديو الى ان تنتهي تفاصيل هالقضية. انا ابدا في خدمة الاشخاص، اهم شيء انه يوصل صوتهم وياخذون حقهم، والفيديو موجود. ما هو موضوع انه في اخطاء بالمعلومات، لا بالعكس، اصلا حتى في ناس قريبة من الضحية ما كانوا يعرفون هالتفاصيل، ولان في جانب انساني في الموضوع وقفت الفيديو لانهم اكتشفوا ان احد افراد الاسرة ما يدري عن بعض التفاصيل، وكانوا خايفين لأن هذا الشخص يعني صحته تعبانة وما يبونه يسمع التفاصيل. فطبعا تم تأجيل الفيديو إلى أن تنتهي القضية، راح أنزلها نفس القصة بالضبط، والحمد لله هو خلال تقريبا 3 ساعات من نزول الفيديو كانت المشاهدات ما شاء الله عدت 160,000، بفضل رب العالمين وبفضل ثم بفضل متابعتكم للقصص. قصة اليوم، تعرفون المثل اللي يقول قلبي على ولدي وقلب ولدي على الحجر؟ القصة فيها قضية، لكن أنا بشرح لكم سالفة هالمثل اللي دائما نسمعه، وفي ناس يمكن حتى فاهمته غلط. هذا في رجل عنده عياله كبار، وكل واحد من عياله متزوج وعنده أسرة، والشايب هذا توفت زوجته وما عنده اللي يرعاه، وسبحان الله عياله طلعوا ما فيهم خير، لا منهم ولا من زوجاتهم. الرجل قام يعاني، مو لاقي أحد يعني يقدم له الأكل والشرب ويغسل ملابسه وينظف له من هالأمور هذه. زوجاته كل واحدة فيهم ترمي مسؤولية هالشايب هذا على زوجة الولد الثاني، وكل واحدة تقول أنا ماني فاضيت له، والعيال أصلا ما هم مهتمين. فكر الشايب بحيلة بسيطة،
جاب لهم جرة، تعرفون الجرة اللي هي من الفخار، وعباها من ورق الشجر إلى أن يعني قبل لا تمتلي حط في يعني في فم هالجرة فلوس وشوية ذهب وكذا، وجمع عياله الشباب هذول المتزوجين. قال لهم أنا كبرت بالعمر وحاس نفسي اني خلاص يعني شكلي راح اموت يعني، فأبي أقول لكم شنو أنا أملك. قالوا له شنو يا يبا؟ قال أنا عندي هالجرة، جرة كبيرة، وهذه ترى مليانة ذهب وفلوس. وهم طبعا يشوفون الجرة، فم الجرة مبين فيه ذهب وفلوس، يعتقدون الجرة كلها مليانة من هالذهب، وما يدرون انه بس فقط كم قطعة حاطهم فوق مع الفلوس وكذا. المهم العيال اطمعوا، قال لهم اذا مت هالجرة هذه لك يا ولد الكبير فلان. ولما يقعد مع الولد الثاني يقول له شوف الجرة هذه لك انت، ما هي لاخوك اللي اكبر منك. واذا قعد مع الوسطي يقول له كذلك نفس الموضوع، الجرة لك ما هي لاخوانك اللي اكبر. ليش؟ كل واحد يقول له هالجرة لك انت لان انت دائما تهتم فيني وزوجتك مو مقصرة فيني، فانت اللي تستحق هالورث. كل واحد على حدة مصدقين. قاموا شالوا ابوهم على كفوف الراحة، لا وزوجاتهم يوم دروا ان السالفة فيها ذهب وفلوس وورث قاموا يعززون من هالشايب. الكل يقوم يشتغل له، اللي تنظف ملابسه، اللي تجيب له الاكل، اللي تحط له فراش. عاش في جنة الى اخر ايام عمره الى ان توفى. اختلفوا العيال على هالجرة، كل واحد فيهم يقول ان ابوي قال لي الجرة لك. راحوا للقاضي، القاضي كذلك يوم شاف الجرة ولا مبين مليانة ذهب وفلوس، قال لهم ما في مشكلة، انا راح اوزع الورث بينكم بطريقة ذكية. قالوا شنو؟ قال نعلق الجرة ونسقطها بينكم، وكل واحد ياخذ الذهب والفلوس اللي تسقط امامه. قالوا ما في مشكلة. وفعلا قام القاضي وشال الجرة علقها وكسروها وطاح عليهم الورق. طبعا الورق عبارة عن ورق شجر وتكرمون يعني قمامة وزبالة يعني، وشوية كان في ذهب كان بس على سطح الجرة، شوية ذهب وخردة من النقود المعدنية يعني. وراح عليهم المثل هذا، قلبي على ولدي وقلب ولدي على الحجر، اللي هو يقصدون قلبه على الجرة، ما هو قلبه على أبوه الشايب. قبل كم سنة حصلت حادثة في المملكة العربية السعودية. رجل سوري متزوج وعنده عيال، وأكبر عياله تقريب عمره 27-28 سنة، والباقي كانوا صغار في العمر. لكن الشايب هذا ايش سوى؟ راح تزوج امرأة ثانية في سوريا. خلال سفراته إلى سوريا وزياراته تزوج واحدة ثانية هناك، والله كذلك رزقه بعيال صغار عنده تقريبا 3-4، لكنه عايش في المملكة العربية السعودية. شلون يصرف على عياله وزوجته اللي في سوريا؟ طبعا هو كبر ومو قادر يشتغل، فكان معتمد اعتماد كلي على ولده الكبير.
ولده الكبير يشتغل نجار، يعني يا دوب يطلع فلوس يعيش ابوه وامه واخوانه اللي موجودين في السعودية. الابو شو يسوي؟ كل شهر ياخذ منه فلوس ويرسلهم الى سوريا الى زوجته الجديدة مع عياله، لانه وضعه تعبان، ما عنده حل ثاني الا هالولد هذا. وفي حقيقة الامر حتى لو ان الاب كان فعلا يسوي هالطريقة هذه وياخذ كل فلوس ولده، فانت ومالك لابيك، يعني تبقى انت لابوك. لو ياخذ مو فلوسك ياخذ عمرك، تبقى انت لابوك. والابو محتاج، اذا ما توقف ويا ابوك توقف مع منو؟ مالكم بالطويلة الولد دائما يتشاجر مع ابوه، يا يبا انت تاخذ فلوسي، يا يبا يعني احنا مو قادرين نعيش وانت تصرف ترسل حق سوريا. مو معقول الكلام هذا. انا كم عمري الحين ما قدرت اجمع ولا حتى ريال، واحنا هني كذلك انت ترسل الفلوس واحنا هني لاخر الشهر ما احنا قادرين حتى نعيش. الى ان وصل الولد مع ابوه الى حد انه خلاص زهق، يعني طفح فيه الكيل، قام يرفض ولا يا يبا ولا وكذا، وانا صراحة اعذرني انا ما راح اعطيك مرة ثانية. ذاك اليوم الولد راد من المنجرة بعد ما خلص دوامه الصباحي، يعني عنده فترة الظهيرة هذه اللي يرتاح فيها ويرجع مرة ثانية للمنجرة العصر. وهو طالع ولابس لبس الشغل وحاط المطرقة اللي هي الشاكوش هذا او اللي يسمونه في على الجنب، تعرفون النجارين يحطون على الجنب كذي ادوات والعدة. المهم وهو طالع ناداه ابوه، قال تعال عطني فلوس ابي احول حق اخوانك في سوريا ومن هالكلام. الولد هني قال له يا يبا والله ما اعطيك والله كذا وخلاص، ترى انا خلاص ماني قادر اتحمل هالعيشة ومن هالكلام. عطى ابوه ظهره وهو طالع من البيت. ابوه يوم شافه ولده عطاه ظهره والرجال شايب وعنده عكازة، قام وضرب ولده على ظهره في العكازة. الولد انفجر من الغضب بلحظة وحط ايده على الشاكوش او المطرقة اللي معلقها في بنطلونه هذا على جنبه، ويضرب ابوه ضربة كانت القاضية. اضربه ضربة على الراس في مطرقة، الشايب طاح على الارض يخردم، خلاص ينازع الحياة ويصرخ الشايب. الولد يا ريت اكتفى بهالضربة هذه في لحظة غضب، لا على العكس، الولد قتل ابوه 3 مرات. اول مرة في ضربة مطرقة، المرة الثانية شلون؟ الابو قاعد ينازع، قام وحط ايده على رقبته يحاول انه يخنقه الى ان تأكد ان النفس انقطع عند ابوه. المرة الثالثة علشان يخفي الجريمة راح اشترى وقود اللي هو البنزين ورش هالوقود داخل البيت وولع بالشقة اللي ابوه طايح فيها. طبعا البيت ما كانوا فيه احد، اخوانه كلهم برا ووالدته غير موجودة، وولعت الشقة الى ان تأكد ان جثة ابوه تفحمت. قاموا بلغ رجال الامن، احضروا الاطفاء وطفوا الحريق وافتحوا باب التحقيق في الموضوع، لانهم اعثروا على الجثة داخل. من اللي كان موجود منو كذا، وانت ايش دراك يا الولد الكبير؟ قال انا راجع من الشغل وشفت
الشقة مولعة وما كنت أدري أن أبوي داخل، وين إخوانك وين أهلك؟ كلهم برا. المهم فتحوا التحقيق وسحبوا العيال كلهم إلى مركز الشرطة علشان يحققوا معهم. طلع له محقق ذكي في الموضوع اللي جاء يعاين الشقة. شو اللي حصل؟ أول ما جابوا عيال الشايب لمركز الشرطة عشان يحققوا معاهم، قال لهم المحقق خلوهم عندكم شوية وأنا راجع لكم. وين راح المحقق؟ راح إلى الشقة، قال أبي أشوفها بعيني. فعلا شاف الشقة محترقة، والمكان اللي حاطينه رجال الطب الشرعي، المكان اللي سقط فيه الشايب، وقعد يعني يحسبها. شاف ان الموضوع كأنه متعمد، وخصوصا بعد ما قالوا رجال الإطفاء ان سبب الحريق هو مواد سريعة الاشتعال. شو اللي جاب البنزين الى هالشقة والناس عايشة فيها؟ وهذه ترى تعتمد على ذكاء المحقق. فعلا المحقق قال لا الموضوع فيه شبهة جنائية. الى الان ما خلصوا تقرير الطب الشرعي علشان يقولوا له مثلا ان في ضربة على راس الشايب، لا، هو استبق الاحداث بذكاء وحنكته. قام يفتش الشقة وحوالين الشقة، وقال ابي اشوف تكرمون حاوية الزبالة اللي يستخدمونها هالعائلة هذه. وفعلا راح ولا في بنطلون. البنطلون هذا عليه دم. أخذ البنطلون وطلب من رجال الطب الشرعي أن يقولوا له بس هالدم هذا اللي على البنطلون يعود لمنو؟ للشايب المتوفي. وكانت الصدمة أنه قالوا له فعلا اللي عثرت عليه داخل القمامة عليه آثار دم تعود للشايب المقتول. اللي اعثروا عليه محترق متفحم داخل الشقة. قال لهم بس جيبوا لي بنطلون، ورجع إلى مركز الشرطة، حقق مع العيال وكذا. من سوء حظ القاتل اللي هو الولد الكبير ان البنطلون على قياسه هو فقط، لان اللي اصغر منه اخوانه احجامهم اصغر. الشيء الثاني مبين البنطلون هذا بنطلون واحد يشتغل في المنجرة، عليه اصباغ وعليه كذا، والولد الكبير هو الوحيد اللي يشتغل في المنجرة. على طول بدأوا يحققون معاه وواجهوه بالأدلة اللي اعثروا عليها من هالبنطلون وآثاره وبصماته، ومن هالكلام اعترف الولد على طول بالواقعة، وتم إحالته للمحاكمة وحكموا عليه بالقصاص. وبالفعل في نهاية سنة 2019 تم تنفيذ حكم القصاص في هالولد، وانتهت قضية مقتل الشايب. وهذه نهاية سالفتنا، وفي أمان الله، مع السلامة.